بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض طاقية كروشيه للصيف بغرزة شكلها حلو جدا وسهلة وسريعة في شغلها. كمية الخيط اللي أخدتها الطاقية حوالي 40 جرام من الخيط، أما الوقت فبتاخد ساعة أو أقل من ساعة كمان. زي ما انت شايفة الغرزة شكلها حلو جدا والطاقية شكلها جميل. هنا انا اشتغلتها سادة، اما انت لو هتلبسيها في الصيف على البحر فممكن تركبي هنا اكسسوارات بتدي شكل جميل، وهقول لك ان شاء الله ازاي تركبي الاكسسوار، وطبعا تقدري تعملي الطاقية لاي مقاس. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الطاقية. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من اي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هشتغل الطاقية بخيط قطن سمكه أسمك من خيط قطن إليس كوتون جولد، حاجة بسيطة، وهشتغل بإبرة مقاس 3.5 الألومنيوم. انت ممكن تشتغلي بأي خيوط قطن زي الخيط القطن المصري أو القطن الإيطالي أو إليس كوتون جولد أو إليس ديفا بلس زي ما انت عايزة. تمام. أول حاجة بنشتغل دايرة سحرية بالطريقة اللي انت بتعرفيها، أو بتشتغلي 4 سلاسل وتقفلي بمنزلقة. فهشتغل أنا بقى الدايرة السحرية، بعمل عقدة البداية وبوسعها وبدخل أشتغل جواها. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، 1 2 3، وبعد كده بتشتغلي سلسلة هتبقى فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. يعني كده اشتغلنا 4 سلاسل، 3 عمود وسلسلة فرق ما بين العمود واللي بعده. هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الدايرة السحرية، تشتغلي 11 من العمود سلسلة، عمود سلسلة كده، 1 2 عمود سلسلة، عمود سلسلة كده، 3 عمود سلسلة، 4 عمود سلسلة كده، 5 6 7 8 9 10 11. كده اشتغلنا 11 من العمود سلسلة وبارتفاع 3 سلاسل وبعدهم سلسلة، فكده عندنا 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام. آخر السطر بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. بتدخلي كده وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. بعد كده بتضيقي حلقة البداية اللي هي الدايرة السحرية، وفي اتجاه الأعمدة كده بتقفليها كويس بإبرة التقفيل وبتقصي الخيط. يبقى كده السطر الأول عندنا عبارة عن 12 من العمود سلسلة. لو انت شغالة بخيط أرفع أو إبرة مقاس أصغر فممكن تخلي بدل ما عندك 12 من العمود سلسلة تخليهم 13 أو 14، فكده الطاقية هتوسع معاكي. تمام. السطر التاني هتدخلي جوه السلسلة بمنزلقة وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود. فكده جوه السلسلة اشتغلنا عمودين، هندخل جوه السلسلة اللي بعدها نشتغل عمودين، 1 2، وده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. جوه كل سلسلة هتشتغلي عمودين، 1 2. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر، جوه كل سلسلة بتشتغلي عمودين. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتش جوه كل سلسلة عمودين، كده عندنا من العمودين 12. احنا عندنا جزء بيتكرر 12 مرة، اما لو انت مزودة ومخليهم في الأول 13 فهيتكرر 13 مرة، زودتي وخليتيهم 14 من العمود سلسلة فهيتكرر 14 مرة. هتقفلي آخر السطر بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التالت بدايته هندخل ما بين العمودين والعمودين اللي بعدهم، فهتدخلي بمنزلقة على العمود وتدخلي بمنزلقة ما بين العمودين، ترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. تمام. وبعده تشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، يعني هيمشي معانا السطر عمود 3 سلاسل، والعمود بنشتغله ما بين العمودين واللي بعدهم. تشتغلي عمود 3 سلاسل، تروحي ما بين العمودين تشتغلي عمود
3 سلاسل. تمام، زي ما انت شايفة بين العمودين. احنا كنا اشتغلنا جوه السلسلة عمودين، بتدخلي كده ما بين العمودين والعمودين اللي بعدهم، تشتغلي العمود وبعده 3 سلاسل، وبتكرري كده لحد اخر السطر. يبقى العمود بنشتغله ما بين العمود التاني والعمود الاول، مش بقى في النص هنا. تمام، ما بين العمودين واللي بعده هتكرري كده عمود 3 سلاسل لحد اخر السطر. اخر السطر التالت بعد ما كررتي واشتغلتي اخر 3 سلاسل، بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها 3 سلاسل. تمام، واحنا عندنا كده جزء متكرر زي ما قلت لك 12 مرة. السطر الرابع بدايته بتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل، وبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. فكده بارتفاع ال3 سلاسل يعتبر عندنا 4 أعمدة، 1 2 3 4. وده اللي هيكرر معاكي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. يبقى احنا مش بنشتغل على العمود، بنشتغل جوه السلاسل 4 أعمدة. هتكرري كده جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي 4 أعمدة لحد آخر السطر. آخر السطر التالت الرابع بعد ما كررتي واشتغلتي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل 4 أعمدة، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تدخلي كده وتسحبي الخيط. أنا هقفل واجيلك. تمام، كده أنا قفلت بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر اللي جاي هنشتغل ما بين العمودين والعمودين اللي بعدهم، هنشتغل عمود وبعد العمود بنشتغل 3 سلاسل. فاحنا هنا هنعتبر كده كأننا اشتغلنا ما بين العمودين العمودين اللي في الآخر والعمودين اللي في الأول. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي بعد كده 3 سلاسل. يبقى كده اعتبر اشتغلنا عمود 3 سلاسل. تاخدي لفة على الإبرة وما بين العمودين، يعني هتسيبي كده ال3 سلاسل والعمود وتدخلي كده تشتغلي عمود، وبعد العمود 3 سلاسل، 1 2 3. تدخلي ما بين العمودين واللي بعدهم. تمام، يبقى احنا بنشتغل ما بين العمودين، يعني فوق العمود كده في الفراغ ده تشتغلي عمود وبعده 3 سلاسل. تدخلي ما بين العمودين، 1 2 ما بين العمودين كده اللي هو ما بين التاني والتالت تشتغلي عمود وبعده 3 سلاسل، 1 2 3. تدخلي ما بين العمودين اللي هو بقى الرابع والأول، يعني فوق العمود كده في الفراغ اللي فوق العمود تشتغلي عمود وبعده 3 سلاسل، وبتكرري كده ما بين العمودين والعمودين اللي بعدهم بتشتغلي عمود وبعد العمود 3 سلاسل. آخر السطر الخامس بعد ما كررتي واشتغلتي ما بين كل عمودين واللي بعدهم عمود 3 سلاسل، فهنا في السطر هيبقى العمود 3 سلاسل متكررين 24 مرة، وكل ما بتزودي تحت عمود سلسلة بيزيد هنا 2 من العمود 3 سلاسل. تمام، آخر السطر هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تدخلي كده جوه السلسلة وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. السطر السادس بدايته هندخل بمنزلقة جوه ال3 سلاسل. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود، وبعد كده بتدخلي تشتغلي عمودين، 1 2. فكده بارتفاع ال3 سلاسل عندنا 3 أعمدة، 1 2 3. هتدخلي جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. وهو ده اللي بيكرر معاكي لحد آخر السطر. جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر السادس بعد ما كررتي واشتغلتي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل 3 أعمدة، بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السابع هنشتغل ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم عمود سلسلة عمود. تمام، فاحنا هنا هنشتغل على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع كأننا اشتغلنا كده بدل ما ندخل بمنزلقات. فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبعد كده بتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود
فكده يعتبر اشتغلنا عمود سلسلة عمود، المفروض ان احنا بنشتغلهم ما بين الثلاث اعمدة واللي بعدهم. بعد كده هتشتغلي سلسلتين وهتدخلي ما بين الثلاث اعمدة واللي بعدهم، يعني في الفراغ اللي فوق العمود تشتغلي عمود وسلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. وبكده الجزء هيرجع تاني يتكرر معانا في السطر 12 مرة او حسب بقى عدد الاعمدة اللي انت شغاليها. يبقى احنا بنشتغل ما بين الثلاث اعمدة واللي بعدهم، يعني فوق العمود كده بتشتغلي في الاول عمود سلسلة عمود سلسلتين، وفي الفراغ اللي ما بين الثلاث اعمدة واللي بعدهم بتشتغلي عمود سلسلتين، يعني مرة بنشتغل عمود سلسلة عمود وبعدين سلسلتين، والمرة اللي بعدها بنشتغل عمود وبعدين سلسلتين. بتكرري كده لحد اخر السطر، ما بين الثلاث اعمدة واللي بعدهم بتشتغلي عمود سلسلة عمود وسلسلتين، وما بين الثلاث اعمدة واللي بعدهم بتشتغلي عمود وسلسلتين. تمام، بتكرري كده لحد اخر السطر، وده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، وبيتكرر 12 مرة او حسب ما انت بقى شغالة عدد الاعمدة تحت. اخر السطر السابع بعد ما كررتي واشتغلتي عمود سلسلتين، اخر السطر هنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى بقى عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. تمام، احنا بقى دلوقتي هنبدأ نشتغل في الغرزة، والغرزة هي عبارة عن تكرار ل3 سطور. ده كده شكل الغرزة. تمام، هما دول 3 سطور اللي بيتكرروا معانا، 1 2 3. فانا هشتغل معاكي ال3 سطور وانتي بتكرريهم بنفس الطريقة. اول سطر من الغرزة بندخل بمنزلقة جوه السلسلة، وبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، تدخلي تشتغلي عمود سلسلة عمودين جوه السلسلة. فكده احنا جوه السلسلة اشتغلنا صدفة من عمودين سلسلة عمودين، 3 سلاسل 1 2 3، وبتسيبي السلسلتين عمود سلسلتين وتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين العمودين، فهيرجع تاني الجزء يتكرر 12 مرة، والجزء هيبقى عبارة عن صدفة 3 سلاسل. الصدفة بنشتغلها جوه السلسلة اللي ما بين العمودين، فبتشتغلي عمودين 1 2 سلسلة عمودين، بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري، بتسيبي السلسلتين عمود سلسلتين وتدخلي جوه السلسلة تشتغلي صدفة من عمودين سلسلة عمودين، وبعد الصدفة 3 سلاسل 1 2 3. تمام، هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر، صدفة 3 سلاسل. طب نفترض ان انت هو هنا بقى خلاص الطاقية هتبدأ تقوس معانا كده عشان تدينا شكل الطاقية. لو انت بقى الخيط معاكي رفيع وحسيتي ان الجزء ده كده كشكش معاكي قوي، فممكن تخليهم 4 سلاسل بدل 3. تمام، يبقى ده كده اول سطر معاكي في التكرار عبارة عن صدفة 3 سلاسل، هتكرري كده لحد الاخر. بعد ما كررتي صدفة 3 سلاسل او زي ما انت شايفه كده هو بدأ يقوس معانا تمام بالشكل المظبوط، لكن لو انت بقى حسيتي انه قوس وبقى ضيق قوي فبتخليها 4 سلاسل. تمام، بعد كده بنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده اول سطر لما هتيجي تكرري صدفة 3 سلاسل او 4 حسب ما انت بقى سمك الخيط معاكي. السطر التاني اللي هتكرريه هتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة جوه السلسلة، وهنشتغل نفس الصدفة، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي عمود سلسلة عمودين، يعني الصدفة بتبقى فوق الصدفة وبنشتغلها جوه السلسلة بتاعت الصدفة اللي تحت. هنا بقى هيزيد عدد السلاسل ويبقوا 4، 1 2 3 4، فالجزء هيبقى عبارة عن صدفة وبعدها 4 سلاسل. لو انت تحت شغالة 4 سلاسل فهنا بتخليهم 5، مفيش مشكلة ان انت تزودي عدد السلاسل لو الخيط رفيع. تمام، هتشتغلي بعد كده التكرار، فبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي صدفة وبعدها سلسلة اللي هي عمودين سلسلة عمودين، يعني بنشتغل صدفة من عمودين سلسلة عمودين جوه الصدفة اللي تحت، جوه سلسلة الصدفة اللي تحت 4 سلاسل 1 2 3 4، أو زي ما اشتغلتي هنا.
فبتكرري بقى جوه سلسلة الصدفة، بتشتغلي صدفة من عمودين، سلسلة عمودين، وبعدها 4 سلاسل أو 5 حسب ما اشتغلتي في الأول. تمام، هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر واشتغلتي الصدفات والأربع سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر بقى التالت وده كده اللي هو بقى هيبقى 3 سطور بتفضلي تكرري. هتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة جوه السلسلة. تمام، يبقى احنا عندنا سطر 3 سلاسل وسطر 4 سلاسل والصدفة ثابتة معانا. هترتفعي بقى للسطر التالت ده عمود اللي هو ارتفاع 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وعمود وسلسلة عمودين ثابت معانا في أول كل سطر الصدفات. تمام، هنا بقى هنجمع السطرين دول مع بعض، يعني هنجمع الأربع سلاسل والثلاث سلاسل مع بعض كده. تمام، ننزل كده نجمعهم مع بعض بالشكل اللي هتشوفيه. ففي الأول بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، يبقى اشتغلنا الصدفة وبعدها 3 سلاسل، وهتنزلي هتسيبي سطر 2 يعني تحت ال3 سلاسل، تنزلي كده وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. 3 سلاسل، 1 2 3، وتكرري. يبقى السطر هنا هيبقى عبارة عن صدفة وبعدها 3 سلاسل حشو، بتجمع السطرين مع بعض، وبعدين 3 سلاسل. لو انت بقى مزودة عدد السلاسل تحت فهنا ممكن تخليهم 4 سلاسل حشو 4 سلاسل. ده في حالة لو الخيط رفيع أو لو حسيتي إن الطاقية هتبقى ضيقة، لكن زي ما انت شايفة الطاقية مظبوطة معانا جدا. هتكرري اللي بيتكرر معاكي صدفة جوه سلسلة الصدفة، عمودين وسلسلة وعمودين، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتنزلي كده بتسيبي السطر اللي فيه 4 سلاسل، بتنزلي تحت السطر اللي فيه 3 سلاسل، تسحبي الخيط وتكوني موصلة ايدك كده وتشتغلي غرزة حشو، وبعدها بتشتغلي 3 سلاسل. هتكرري ده اللي بيكرر معاكي صدفة، تلات سلاسل حشو، بننزله كده تسيبي سطر وتنزلي تحت السطر اللي تحته، تشتغلي غرزة الحشو، بعدها 3 سلاسل، وبتكرري كده بنفس الطريقة. وزي ما قلتلك لو انت مزودة تحت سلسلة بتزودي هنا برضو سلسلة قبل الحشو وسلسلة بعد الحشو. هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر واشتغلتي 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، أو زي ما انت شغالة لو مزودة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. هما دول ال3 سطور اللي بيتكرروا معاكي، سطر صدفة 3 سلاسل، والسطر التاني صدفة 4 سلاسل، والسطر اللي بعده صدفة 3 سلاسل حشو 3 سلاسل بالطريقة اللي اشتغلناها. بتكرري ال3 سطور دول لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه. لو انت عايزاها طويلة، لكن هي كطاقية صيفي بيبقى نهاية السطور عندنا عند الجبين، يعني عند بداية الشعر. تمام، فانا هكرر الغرزة تبقى مكررة عندي 3 مرات كده. اشتغلت مرة هشتغلها مرتين كمان، يعني هشتغل الغرزة دي اللي هي 3 سطور مرتين كمان، يعني 6 سطور كمان. واخر سطر هتشتغليه بعد ما بتكرري سطور الغرزة التلاتة بيبقى اللي هو اول سطر عندنا، اللي هو عبارة عن صدفة 3 سلاسل. بعد ما بتشتغلي بقى ونوصل للصدفة 3 سلاسل هنشتغل سطرين، هنشتغلهم بالطريقة اللي هتشوفيها، هتدي للنهاية شكل جميل. فانت دلوقتي بتكرري في ال3 سطور، واخر سطر بتشتغليه بعد ما بتكرري بيبقى اللي هو اللي هو صدفة 3 سلاسل. تمام، انا هكرر وارجع لك. انا كده كررت 3 سطور الغرزة 3 مرات، 1 2 3، وده كده الطول المناسب. لو انت حبيتي تشتغليها اطول فبتزودي 3 سطور. اخر سطر اشتغلته اللي هو اول سطر من الغرزة اللي هو عبارة عن صدفة 3 سلاسل. دلوقتي بقى هنشتغل اخر سطرين في الطاقية. اول سطر وده السطر اللي قبل الاخير، بتدخلي بمنزلقة على العمود وتدخلي بمنزلقة جوه السلسلة، وهنا جوه السلسلة بدل الصدفة هنشتغل 5 أعمدة، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود، وتدخلي جوه السلسلة تشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4، يبقى كده بدل الصدفة اشتغلتي 5 أعمدة. أما جوه السلاسل فهتشتغلي 3 غرز حشو، 1 2 3،
وده اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. جوه السلسلة هتشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. جوه السلاسل هتشتغلي 3 غرز حشو، 1 2 3، وبتكرري كده. يبقى الجزء اللي هيكرر معاكي 5 أعمدة جوه السلسلة، وجوه ال3 سلاسل بتشتغلي 3 غرز حشو. هو ده كده الجزء اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. أنا كده اشتغلت السطر كله عبارة عن 5 أعمدة جوه السلسلة و3 غرز حشو جوه ال3 سلاسل. آخر السطر بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر اللي جاي ده آخر سطر معانا في الطاقية. هنشتغل على أول عمود غرزة حشو، فهتدخلي كده وتسحبي الخيط وتقفلي على اللفتين مع بعض كده، اشتغلنا غرزة حشو. تدخلي على العمود التاني تشتغلي عليه غرزة حشو. أما العمود التالت فبتشتغلي عليه حشو، وفوقيها بنشتغل غرزة بيكو من سلسلتين أو 3 حسب ما تحبي. فأنا هشتغل سلسلتين 2. هتدخلي تقفلي البيكو بإنك بتدخلي كده على الطرفين بتوع غرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. كده اشتغلنا بيكو على غرزة الحشو اللي على تالت عمود. تمام. بعد كده بتشتغلي على العمود رقم 4 غرزة حشو، والعمود رقم 5 غرزة حشو. فده كده بيبقى الشكل عندك. عايزة تخليها من 3 سلاسل، تمام. بعد كده هنشتغل على كل غرزة حشو غرزة حشو، 1 2 3. هنكرر عندنا هنا 5 أعمدة. هتشتغلي على أول 3 أعمدة على كل عمود غرزة حشو، 1 2 3. فوق غرزة الحشو رقم 3 اللي هي العمود رقم 3 بتشتغلي بيكو من 3 سلاسل أو سلسلتين. فأنا هشتغل سلسلتين وهقفل البيكو بمنزلقة، وبعد كده بتشتغلي عمود على العمودين على كل عمود غرزة حشو. فكده دي رابع غرزة حشو على رابع عمود، ودي كده خامس غرزة حشو على خامس عمود. عندنا 3 غرز حشو بتشتغلي على كل غرزة حشو وغرزة حشو. تمام. ده كده بيبقى الشكل عندك. هنا بقى بيبقى عندك من بعد البيكو عندك 7 غرز حشو. تمام. الاتنين اللي على العمود والتلاتة اللي جوه اللي على ال3 غرز حشو اللي كانت جوه السلاسل، والاتنين اللي على اول عمودين. فبيبقى عندك بيكو 7 غرز حشو. بتكرري بقى كده بنفس الطريقة. لو انت بقى حبيتي تركبي خرز في نهاية الطاقية، فانت بدل ما بتشتغلي البيكو بتشتغلي سلسلة وتدخلي الخرزة وتقفلي عليها، وبعدين تشتغلي السلسلة وتقفلي البيكو، فبيبقى عندك هنا خرزة. تمام. بتكرري بقى بنفس الطريقة سواء هتشتغلي غرز حشو بس أو هتركبي خرزة. ده كده الشكل بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر. زي ما انت شايفة النهاية شكلها حلو جدا. تمام. بعد ما اشتغلنا على كل غرزة حشو من 3 غرزة حشو كده وصلنا للآخر، فهتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصيه وتركبيه في إبرة التقفيل. احنا في اول السطر كنا اشتغلنا غرزة حشو وبعدين غرزة حشو على تاني عمود. هتدخلي كده من قدام الشغل تحت الطرفين بتوع تاني غرزة حشو، تسحبي الخيط وتظبطي الشغل كده، وبعدين ترجعي تدخلي ما بين طرفين اخر غرزة حشو. بتدخلي بالشكل ده كده، تسحبي الخيط وتظبطي الشغل بحيث ان السطر من فوق كده يبقى كله شبه بعضه. وبعد كده بقى بتنزلي تحت غرز الحشو تظبطيه بقى كده وتقفلي كويس. تمام. وبعد كده بتقصيه. عايزه تنزلي تحت الاعمده كده تنزلي برضو ممكن تحت الاعمده وبتقفليه كويس وبعدين بتقصي. ده كده بيبقى شكل الطاقية بعد ما خلصت. زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا والنهاية شكلها جميل، ولو ركبتي خرز برضه بيدي شكل حلو، وفي شكل بقى بيبقى قواقع واشكال مختلفة مناسبة للصيف. انا كده خلصت معاكي فيديو الطاقية. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.